وقت بدأ كده جزاكم الله خيرا. إيه رمضان وقت بدأ ما نكيد ما نكيد. توجه توجه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ما شاء الله. ولا أقسم بالنفس اللوامة. الله ما شاء الله. الله الله. يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي قادرين على أن نسوي بنانا. ما شاء الله. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه ويسأل أيان يوم القيامة. ما شاء الله. الله الله. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. ما شاء الله. جزاكم الله خير. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ما شاء الله. الله الله.
ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خيرا. لا أقسم بيوم القيامة ما شاء الله الله. ولا أقسم بالنفس اللوامة لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا الصوت أحسنت يا شيخ، بارك الله في صوتك. ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله. هل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر ما شاء الله. يقول الإنسان يومئذ أين المفر بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله الله. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ما شاء الله. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم ما شاء الله أحسنت. للإنسان على نفسه بصيرة الله ما
الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه إن شاء الله. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك
ما شاء الله. नारे तकबीर, नारे तकबीर। कल्ला इज़ा बलगति तराक़ी وقيل من راق وظن أنه الفراق سبحان الله. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق التفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ما شاء الله. ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة ليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها إذا بارك الله في صوتك ما شاء الله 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم الله ما شاء الله ما شاء الله فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن
بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إذا بارك الله في صوتك. بارك الله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس. ما شاء الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من
من الجنة والناس. صدق